في واحد قال لي زمان: الدراسة ممكن تبقى ممتعة، ومش بس ممتعة، لأ، تبقى حاجة بتستني وقتها. والنهاردة هفهمك إزاي ده بيحصل. في الفيديو ده هقولك شوية نصايح بسيطة هتخلي الدراسة ممتعة، زي التمرير على الموبايل بس أكتر مكافأة وصحة لعقلك. 1. ركزي أول ساعة الصبح، أول ساعتين بعد ما تصحي مهمين ميدوز جداً. لو فتحتي تيك توك أول ما تعيني تفتح، عقلك بياخد جرعة متعة سريعة، وساعتها يفضل طول اليوم يدور على تشتيت. بدل كده، اعملي حاجة مفيدة: قراءة خفيفة، تخطيط لليوم، أو دراسة بسيطة. 20 إلى 30 دقيقة في الصبح بتدي دماغك إحساس بالفخر، وساعتها يومك كله يمشي بسلاسة أكتر وتركيزك يفضل ثابت. مع الوقت عادة الصبح هتبقى تلقائية، وتحسي إن يومك بقى أهدى وأخف. ثاني قاعدة: الدقيقتين أصعب حاجة في الدراسة. البدء. جربي كده تقولي لنفسك: هدرس دقيقتين بس. افتحي الكتاب، اقري فقرة، حلي مسألة واحدة. مجرد ما تبدئي 90% دماغك حيكمل لوحده. الخطوة الصغيرة دي بتقلل من التأجيل، وبتحول الجلسة لدراسة حقيقية من غير ما تحسي. 3. كافئي نفسك. عقلك بيحب المكافآت الصغيرة. خلصتي مهمة؟ اعملي لنفسك حاجة لطيفة: استراحة موبايل سريعة، لقمة حلوة، مشروب بتحبيه. مع الوقت عقلك يربط الدراسة بالمتعة بدل التعب. اعملي كمان لعبة نقاط: كل صفحة يساوي نقطة، كل تمرين يساوي نقطتين. مش لازم تبقى مكافآت كبيرة، المهم تبقي مبسوطة. رابعاً، خلي الدراسة جزء من شخصيتك. بدل ما تقولي لازم أذاكر، قولي أنا شخص بيدرس. التفكير ده بيفرق جداً. تخيلي نفسك بطلة مسلسل، البطلة المنظمة اللي بتذاكر وتنجز. اعملي روتين بسيط: ذا قلم معين، مكان معين، كرسي بتحبيه. العقل بيترجم الإشارات دي إنها لحظة دراسة، والموضوع يبقى أسهل بكتير. 5. شوفي مقاطع دراسة، مشاهد study with me، أو مقاطع نصايح تنظيم بتديكي دفعة كبيرة. قنوات زي هرومي وغيرها بتخليكي تتحمسي فوراً. بتتعلمي طرق جديدة: تنظيم، كتابة ملاحظات، تركيز، إدارة وقت، وبتشوفي إن الموضوع مش صعب وممكن يبقى ممتع فعلاً. 6. خليه بسيط. الدراسة تبقى سهلة لما تعرفي أنتِ هتذاكري إيه بالضبط، هتعملي إيه في الجلسة دي. اعملي كتل قصيرة مع راحة صغيرة، واشرحي لنفسك بالكلام أو ارسمي مخططات سريعة. رتبي أولوياتك حسب المواعيد: امتحان قريب، مشروع لازم يتسلم، ابدأي بيهم. 7. مكان الدراسة مهم. مساحتك بتغير كل حاجة: مكان نظيف، إضاءة لطيفة، نبات صغير، أو حتى دفتر شكله حلو. كل ده بيشجعك تقعدي تذاكري. المكان المريح بيحسس عقلك إنه وقت التركيز لطيف مش مؤلم، ومع الوقت المكان نفسه يبقى محفز. 8. ادرسي مع ناس، سواء فيديو study with me أو مكالمة صديقة. وجود حد معاكي بيخلي الموضوع أمتع. المذاكرة تبقى مع بعض مش لوحدك، وده بيقلل التسويف جداً. 9. تحدي نفسك. اعملي تحديات بسيطة: 20 دقيقة من غير موبايل، 3 مسائل في ربع ساعة، صفحة كاملة بدون ما توقفي. الإنجازات الصغيرة دي بتدي عقلك إحساس بالفوز، وتخليكي عايزة تكمني. 10. تتبعي تقدمك. اعملي تقويم أو جدول تكتبي فيه اللي خلصتيه. كل علامة هي مكافأة صغيرة للمخ، ومع الوقت بتشوفي إنجازك الحقيقي، وده يخليكي متحمسة تكمني. 11. اقفي قبل ما تتعبي. ما تستنيش لحد ما عقلك يصرخ. لو وقفتي وانتي لسه مركزة، عقلك يحب يرجع يكمل تاني. زي ما توقفي مسلسل في لحظة حماس، دي طريقة قوية جداً تخليكي دايماً عايزة تبدئي الجلسة اللي بعدها. الخلاصة: الدراسة مش لازم تبقى عذاب. تجنبي التشتيت، ابدأي بخطوة صغيرة، كافئي نفسك، خليها جزء من شخصيتك. ومع العادات الصغيرة دي، الدراسة هتتحول لحاجة ممتعة ومريحة، وهتلاقي نفسك مبسوطة وانتي بتفتحي كتابك. لو الفيديو عجبك، اعملي لايك وشاركيه مع صاحبك اللي كل يوم بيقول هذاكر،
وبعدين يدخل يتفرج على تيك توك. وما تنسيش تشتركي عشان يوصلك كل جديد. أشوفكم في الفيديو اللي جاي. وبكده يا بنات نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو انتي لسه معايا لحد اللحظة دي فوالله انتي أختي وصحبتي، وبدعيلك من قلبي ربنا يفتح عليكي ويحققلك كل اللي بتتمنيه. اكتبولي في الكومنتات رأيكم وإيه أكتر حاجة حابين تشوفوها الفترة الجاية. وكالعادة لو حبيتوا الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك، وخلوا جرس التنبيهات شغال عشان يوصلكم كل جديد. بحبكم قد الدنيا، واستنوني في فيديو جديد أقوى وأحلى بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.